Bonjour les enfants. Aujourd'hui on va parler de l'orthographe dictée. Donc on va prendre la page 52, d'accord? Donc ici on va parler de quoi? On va parler de l'accord du verbe avec le sujet. L'accord du verbe avec le sujet. Donc يعني ملي كنطابق الفعل على حساب السوجي اللي عندي. فاهمين؟ ناخذ كمثال. اول حاجه بعدا خصنا نكونوا عارفينها هو بالنسبه لي برونون بيرسونيل ياك، حيت غالبا مثلا فاش يولينا جو كونجوغ لو فيرب مثلا مارشي في البريزون باغ اكزومبل، كيخصني نصرفو مع هاد لي برونون كاملين هادو اللي عندي هنا. كيخصني نديرو مع جو، مع tu، مع il، elle، بعض المرات كاين هاد on، مع nous، vous، il avec s ولا elle avec s. بالنسبه لهاد جو هي انا، انت، هو، هي، هادو كنهضر على واحد. انا مفرد، دونك هنا كنقول لهم هادو كيكون غير مفرد اللي هو لو سينغولي. الاولاني كيتسمى لو بروميير بيرسون دو سينغولي، هذا هو لو بروميير بيرسون دو سينغولي، وهذا دوزيام بيرسون دو سينغولي، وهذا راه بحال هو وهي، غير هذا كنقولها المذكر وهذا كنقولها المؤنث. دونك كنقولوا بجوجهم كنسميهم تروازيام بيرسون دو سينغولي. بالنسبه لنو، فو، إيل و ال، هادو هادنا ما تنهضروش واحد. نو بمعنى مثلا بحال تنقول انا والاخرين، مثلا انا وانت ولا انا وشي واحد، يعني فاش يعني الجمع ديال نحن كتسمى لا بروميير بيرسون دي بلوريال. فو انت وشي حد معاك، يعني انتم كتسمى لا دوزيام بيرسون دي بلوريال. ils هم وهذه هن troisième personne du pluriel. هذه وهذه كيتسمى troisième personne du pluriel. فاهمين؟ بمعنى هادو تيكونوا ديال المفرد وهادو الا كان عندي الجمع. نفس الشيء لاحظوا، هذه première personne du pluriel du singulier، deuxième personne du singulier، troisième. عاوتاني هذه première personne ولكن هذه المره دي pluriel ديال الجمع. صافي؟ دونك نتمنى تكونوا فهمتوا هذه. دابا عندنا حنا مثلا الفيرب فاش كنصرفوه مع هادو، الا صرفتو مع جو ماشي بحال درتو مع تو، ماشي بحال إيل، ماشي بحال ال، ماشي بحال نو، بحال هو، فهمتوا؟ دونك كاين اختلاف بيناتهم، وداكشي اللي بغينا نشوفو حنا اليوم. ناخدو مثلا النص اللي عطاونا هنايا. عندنا ادم اي ساتيسفي il vote pour سلسبيل comme délégué de classe. ادم فرحان لانه سينتخب سلسبيل كممثلة القسم. Nous cherchons des volontaires، نبحث عن متطوعين. Ils nous aideront à planter les arbres dans la cour de l'école. يعني نبحث عن متطوعين سيساعدوننا على غرس الأشجار في ساحة المدرسة. Quel est le sujet de chacune de ces phrases. دونك أولا بعدا نعرف شحال ديال لي فراز عندي مثلا هادي السطر الأولاني في جوج ديال لي فراز. كاينة آدم ساتيسفي اي ساتيسفي بادية بأ كبيرة وكتسالي بالنقطة. عندنا عاوتاني هذه الجملة الثانية، هذه هي الجملة الثالثة حتى هنا، وهذه هي الجملة الرابعة. دونك عندي 4 ديال الجمل. بالنسبة للجملة الأولى فينا هو سميتو السوجي ديالو. السوجي قلنا هو آدم هو السوجي، دونك غادي نكتب آدم. فهمتوا؟ بالنسبة للجملة الثانية il vote pour سلسبيل، اشنو كيدير؟ كينتخب il، دونك هذا هو السوجي il. صافي. الجملة الثالثة nous cherchons des volontaires، nous هو لو سوجي nous. الجملة الرابعة ils nous aideront à planter il، donc il avec s. Dans quelle phrase le sujet est au singulier. عندنا آدم كنهضروا على الاسمية ديال واحد بمعنى هذا مفرد وهذا مفرد، اما هذا جمع نحن، وهم تا هو جمع بمعنى شكون اللي عندنا هنا. دونك كاين الفراز، يعني الفراز الاولى ولا الفراز الثانيه او السطر الاولاني اللي يعجبك. اما نقول لا بروميير اي لا دوزيام phrase. La première et la deuxième phrase. La première et la deuxième phrase هما اللي عندهم sujet au singulier في المفرد. À quelle personne les verbes de ces phrases sont-ils conjugués? Bien sûr. Donc إلا كان عندنا sujet مفرد فالverbe حتى هو في المفرد. صافي. دونك فاش نقولوا بيرسون هما الشيء اللي قلت لكم قبيله.
ديال قلت لكم هذا كيتسمى بروميير بيرسون وهذا الدوزيام هذا التروازيام فهمتوا. دونك هنا عندنا ادم هو ادم وهو راه بحال اذا كيتسمى لا تروازيام بيرسون du singulier فاهمين. Dans les deux dernières phrases, le sujet est-il au singulier ou au pluriel? Nous cherchons des volontaires. نحن نبحث. نحن معناها أننا كنهضر على الجمع. و ils nous aideront. هم سيساعدوننا يعني هم. بمعنى هنا فاش le sujet فاش في البلوريال. غادي نقولوا في البلوريال. Le sujet est au pluriel. Ça fait? À quelle personne les verbes de ces phrases sont-ils conjugués? Bien sûr, les verbes عاوتاني بالنسبة للأول هنا nous كتسمى la première قلنا قبيلة nous كتسمى première personne du pluriel و il كتسمى troisième personne du pluriel. donc هنا غادي نقولوا بالنسبة لنو هي la troisième personne du pluriel. أما il كتسمى non, il y a la première personne du pluriel. أما il y a la troisième personne du pluriel. Ça fait? Donc, حنا جاوبنا على هاد j'observe et je découvre. بالنسبة ل je manipule et je réfléchis, j'aurais écrit les deux premières phrases en remplaçant il par il. هاد لي داك الجمل داك السطر الأولاني يعني جوج الجمل الأولين نبدل مثلا il آدم ياك نبدلها ب il avec s. شنو غنقول؟ غادي نقولوا ils sont satisfaits وعندنا هنا il يعني كنهضر على واحد بغينا نردوها باس يعني غادي نولي نهضر على الجمع. il vote هاد vote هي غتغير وهذه حتى هي كتغير بمعنى الفعل كيتغير الا تغير السوجي كيتغير الفعل. اذا لاحظوا كيفاش غتولي دونك عندنا ils sont satisfaits ما كتغيرش هذيك satisfait لا يا ربي كتغير satisfait غادي تزادها اس حيت ولينا كنهضروا على البلوريال ياك. وعندنا نقطه وغادي نقولوا عاوتاني il vote il vote كانت في الاول غير او دابا ولينا درنا لها او ان تي حيت عندنا هنا دا البلوريال. وعندنا بور سلسبيل ما كتغيرش بور سلسبيل كوم ديليغي دو كلاس هذه كلها ما كتغيرش يلاه هادشي اللي كيتغير. وهذه حتى هي حيت هذا سي ان ادجيكتيف دونك لادجيكتيف دو اتر اكوردي افيك لو نون كي كاليفي اللي هو il. صافي داكشي اللي زدنا هذا اس. je réécris la troisième phrase en remplaçant nous par je. هاد la troisième phrase هي هادي nous cherchons des volontaires بغينا نبدلو هاد nous par je. دونك هادي الى حنا هنا تنهضروا على لا بروميير بيرسون دو بلوريال ياك يعني جمع ولا درت فيها جو كنولي نهضر على لا بروميير بيرسون دو سينغولير. دونك هذا كيقلنا حتى وكيتغير دونك غادي يولي عندي جو شيرش ما تبقاش عندي نو شيرشون. دونك تنقولوا جو بحال هكا جو cherche des volontaires je cherche des volontaires. je cherche des volontaires. هنا كانت عندي ONS حيت ONS ودرت غير E بمعنى أنها il doit être accordé avec le sujet. je dis ce que je remarque donc هي نيت je retiens هادشي نيت اللي عندنا في je retiens. كنقولوا بأن le verbe s'accorde toujours avec son sujet. ديما الفعل خاصو يتطابق مع الفاعل ديالو. إلا كان الفاعل مفرد حتى الفعل خاصو يكون مفرد. كان هذا بلوريال جمع خاص الآخر يكون بلوريال. هانتوما شوف quand le sujet est au singulier le verbe de la phrase est au singulier اللي قلت exemple le citoyen vote هذا مفرد إذا الفعل حتى هو مفرد. quand le sujet est au pluriel وإلا كان السوجي في البلوريال حتى الفيرب تاعو تيكون في البلوريال. les citoyens votent لاحظوا هنا مفرد ملي ولا هنا جمع حتى هذا تا هو تغيير ولا جمع il vote. صافي دونك هادشي بالنسبه لجو روتين. ندوزو الان للتطبيق. je m'entraîne je relie chaque sujet au verbe qui lui correspond. عندنا هنايا ان جروب نومينال سوجي وعندنا هنايا جروب فيربال.
دونك عندي هنايا نو لي جون tu il ou vous ياك. بالنسبة للغرو فيربال عندنا respecte la nature, écoutant le discours de Sa Majesté le Roi, respecte le protocole médical, planter des arbres, cherche des amis. Donc باش ممكن نعرف انايا اش من جروب نومينال سوجي اللي غادي خصني نستعمل، كنشوف الفعل ديما، خصني نشوف الفعل هنا. كل فعل باش كيسالي هنا، باش كيسالي ب او ان تي، هنا ب او ان اس، هنايا ب او اس، هنا ب او زد، وهنا ب او ان تي. وتمشي ديك الساعه راه تيوليو باينين ليا شكون اللي كيسالي ب او زد، فو. اذا غادي نقول مثلا هادي مع فو. هاد او اس تكون عند تو، اذا ها هي تو. او ان اس كتكون عند نو، ها هي نو. فهمتوا؟ تيبقى لينا او ان تي. او ان تي بمعنى انه غادي نشوف او ان تي كتكون مع اي لا تروزيام بيرسون دو بلوريال. دونك هنا عندنا لي جون، هي دايره بلوريال بحال ايل، هادي بحال كتقول ايل. فهمتي؟ وهادي راه هي ايل نيت. دونك هادي وهادي راه بحال دير هادي هنا ولا ديرها هنا راه بحال ديك الساعه ندير مثلا هادي هنا وهادي هنا، او العكس دير هادي الفوق وهادي لتحت، راه بحال لان بجوجهم لا تروزيام بيرسون دو بلوريال. Je réécris les phrases au pluriel ou au singulier. بمعنى شوف انت لا فراز اللي عطاوك وديك الساعه تحولها. مثلا الا عطاوها لك في البلوريال بحال هنا لي بارتيسيبون بورت دي درابو، حولها للسينغولي، غادي نقول لو بارتيسيبون، لو بارتيسيبون ياك. وكنحيد اس، علاش؟ حيت غادي يولي مفرد. دونك اش قلنا على الفعل؟ خص هو il doit s'accorder مع لو سوجي. دونك غتولي عندي بورت غير او بوحدها، دي درابو ما كتغيرش، دي درابو ما كتغيرش، بقى هي. il est content، هنا عندنا il troisième personne du singulier بمعنى مفرد، بنحولها ل il avec s بمعنى باش يولي عندي جمع. الا ولات عندي جمع هذا حتى خصو يولي جمع، غادي نقولوا ils sont. كيفاش ils sont contents. و content c'est un adjectif، دونك خصني نحاول نزيدو حتى هو il doit être accordé. الدرس اللي كنا شفنا نيت في الجرامير شحال هادي، دونك خصنا نزيدوه اس. صافي. Je m'évalue. J'écris le sujet qui convient dans les phrases suivantes. عندنا mon voisin ولا mes voisins. دونك هادي مفرد هادي جمع. خصني نشوف شكون غندير فيهم على حساب الفعل. عندي participe et se termine avec eux. Ça veut dire ان eux كتكون مع singulier بمعنى mon voisin هي اللي صحيحة، إذا هي اللي خصني نكتبها هنايا mon voisin. elle ولا elle هادي مفرد هادي جمع. عاوتاني عندي هنا incite هو الفعل باش كيسالي ب eux. دونك غادي يكون عاوتاني مفرد. دونك ال هي اللي خصني نكتب هنا. صافي بين هادي. دونك كنعرف مثلا شكون السوجي من خلال الفعل، من خلال لي تيرمينيزون ديال الفعل. الا كان تيرمينيزون سينغولي راه سينغولي، كان بلوريال او ان تي غادي يكون ديك الساعه مي فوازان. انسيت بمعنى عندنا هنا او غادي يعني ال. كون كانت مثلا او ان تي غادي نعرف بان ال الاخرى هي اللي غادي خصني نستعمل. جونتور لو فيرب كوريكتومون اكوردي افيك سون سوجي. شنو عندي هنا؟ نو سوم، هنا راه نساو ما داروش بين قوسين. دونك شنو عاطينك؟ عاطينك مثلا واش نكتب سوم ولا سوي ساتيسفي. عندنا هنا نو، نحن ما يمكنش يكون مع سوي، هذه كتكون مع جو بمعنى هذه هي اللي صحيحه. اذا انا غادي خصني مثلا شنو قال لك جونتور، دونك هذه هي اللي غندور عليها. صافي. غنقولوا نو سوم ساتيسفي دو سيت اكسيون دو سوليداريتي. امينه هنا عاوتاني خصهم يديروا بين قوسين. واش نقول بارتيسيب ولا بارتيسيب؟ واش ندير ب او ولا ب او ان تي؟ امينه مفرد، اذا غادي ندير بارتيسيب ب او، ما نديرش ب او ان تي. انت كتكون ليله كان عندي الجمع. صافي مزيان. بالنسبه للديكتي مهم نورمالمون في الكيد اللي عندنا حنا، هذه هي الديكتي اللي خصها تعطاكم. هاد الديكتي ماشي بالضروره غيعطيها لكم كلها الاستاذ. اولا بعدا ماشي بالضروره غادي تكون هي، وماشي بالضروره تكون كامله. المهم انا غنعطيها لكم كامله، نقراها لكم، نفهمها لكم، عطاكم هذه تبارك الله راه نتوما غادي تخدموها. عطاكم شي حاجه اخرى ديك الساعه، المهم حاولوا تصوبوها.
وقضيه اخرى هو اننا مثلا هذا النص هذا في الاخر غادي نحاول نقراه لكم شويه. انت مثلا دير بوز وخذ ورقه وحاول تبدا تكتب هاد الديكتي هادي، وفي الاخر عاود رجع عاوتاني وشوف النص الكلمه اللي عندك خطا سطر عليها وحاول عقل عليها. حاول شوف مثلا الخطا اللي درتي. عندنا le civisme est un comportement citoyen. Il consiste à respecter et à faire respecter les lois et les règles en vigueur. يعني المواطنة هو سلوك مدني خصنا نحترم فيه، يجب احترام القوانين الموضوعة، القوانين و يجب احترام القوانين، المهم القوانين اللي كتكون موضوعة. mais aussi à avoir conscience de ses devoirs envers la société. ولكن أيضا خص تكون عندي مثلا وعي بالواجبات اللي خصني نديرهم تجاه المجتمع. Il est lié à un comportement actif du citoyen dans la vie quotidienne et publique. وهو مرتبط بالسلوك السلوك ديال المواطن في الحياة ديالو اليومية والحياة العمومية، يعني مع الناس في المجتمع. صافي. دونك عطيتكم غير صورة مقربة للتكست. دونك بالنسبة للإملاء ديال التكست غادي نعاود غنقراه بشوية بحال مثلا تملي عليكم. دونك غادي نكتب le civisme est un comportement citoyen. Il consiste à respecter et à faire respecter les lois et les règles en vigueur, mais aussi à avoir conscience de ses devoirs envers la société. Il est lié à un comportement actif du citoyen dans la vie quotidienne et publique. صافي. ونتمنى انكم تكونوا استفدتوا من هذا الدرس هذا، والى الملتقى ان شاء الله. يلا باي باي، الله يعاونكم، سلام.